اكيد خلص اكيد. انت مش وعدتيني هذيك المرة ما تسألي. خلص. سفرة يونان يعني سفرة يونان، خلصينا كلها 3 ايام. لك في شو في؟ ما تطلع، ما تطلع، ما تطلع. مين؟ انت بقولي مين؟ هيدي السنخة الثقيلة. مين تانيا؟ نادين. نادين؟ افتري افتري بس اعملي حالك انه عم تطلعي هيك. بربرم كيف؟ هي وين هونيك؟ يا عمى شو ثقيلة. ان شاء الله ما تشوفنا. العمى شو ثقيلة، ودي هيدي كيف عايشة هاي؟ لكي مع شاب، هاي جمعة الماضي كانت مع غير واحد، هلا هيدا غير هيدا؟ ثاني. سمعتها سمعتها بالارض. بتعرف عشو بيحكوا مع شو بيحبوها؟ ثقيلة وبتحكي بسرعة وبتلتلت. انا مش هون القصة، القصة قد منا هبيلة واللي لا بتبيعها ولا بتأجرها ولا بتعيرها لهبلها، هبلها ما بينعار عندها، مش معقول. لا لا مش لا معقول. لا لا. بعدين فلتانة بشكل. لك اخر مرة التقيت فيها هيك بدي بدي خلص بدي فيلم، ما عرفت كيف اعتذرت منها، قلت لها مشغولة مشغولة وضليت رايحة. دخيلك دخيلك ما اسألها. انا اساسا ما بحب سلم عليها بمحلها، ما يفكروني صاحبتها عن جد. ما بس تكمشك، بس تكمشك بتبلش ما بتعود تقل، ما بتصير هيك خلص. حلي عني حلي عني، ما اسألك وما ابيخك وما ازنخك. انا ما بطيقها اصلا. لا لا عم تمزحي نادين؟ Hi no way. وليه؟ No way. قد ايه قلنا ما التقينا؟ Long time no see يا حبيبتي. لا مش معقول. انا كمان. نادو بعدنا بسيرتك، شو بنت حلال. هلا هلا بعدنا عم، مش معقول بعدنا عم نحكي عنك، عم نقول لنا زمان مش شايفين. بتعرفي ليه ما عم نظهر كثير اليوم؟ ثاقبة مش قدنا، مش قدنا. لا شو لذيذة، شو مهضومة انت. لك شو اي حبيبتي حبيبتي. بس هضامة، بس هضامة. قد ايه عندك سرعة بديهة. كرمال هيك تسألوا عني. مهضومة مهضومة. نهار الأحد عاملة باربيكيو لازم تكونوا. Yes هيدا الأحد ما عنا شيء. أكيد. جيبوا أصحابكم، تجيبي أنت الجو. خلص أكيد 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 sounds fun. وبنجي قبل بوقت بنساعدك وكذا وهيك. هي صحيح عملتيها إنه عاملة day، يعني day use هيك بنقعد باربيكيو بالنهار. برافو خلص. طب عادي. No حبيبي مستعجل. Please اقعدي معنا شوي. طب نعمل نتحدث شوي هيك نضحك شوي. الأحد. يا الله. طب see مرة قد تسلينا آخر مرة. مش معقول مهضمة هالبنت، مش معقول. الأحد ايه؟ حياتي مش قدك، مش قدك على فكرة. لون شعر بيقتل، روعة، لذيذ معك. Pas mal. ايه كثير. ايه يا الله كنت قعدت شوي. حبيبي غير مرة. طيب يلا see you soon. Bye bye. Sunday. Bye bye حياتي. Bye حياتي. من عقلها الهبيلة عاملة باربيكيو عزمتنا. لا ومن كل عالم حنطلع يعني؟ هلا بنطلع بس لنشوف مين جايبه بشرفك. نطلع. ايه ايه شو ورانا؟ ايه بنطق حنك. يلا يلا. Bye.